الناس عزيز عليهم يشريو ولكن ما عزيزش عليهم اللي يبيع لهم، ولذلك رد البال لهاد المسالة هادي. باراك من تجري مورا الناس كل خطره شريو من عندي هادي. عرض الناس، فهمتي، كيقولوا خونا بغى يبيع لينا. الناس فوقاش كينجذبوا ليك الا عرفوا انك ما عندك ما تبيع ليهم. وهادشي علاش السي شكر الله يجازيه بخير كيعجبني في les reels ديالو، كيقول لهم ما عندي ما نبيع ليك، يعني بلا ما تبقى دير ليا دوك الحسابات. لا هذا كيدير لنا فيديوهات باغي يبيع لينا، ما عندي ما نبيع ليك. عندي واحد النصيحة، عندي واحد القيمة، عندي واحد الصوت داخلي كنجي كنبارطاجيه معاك، عندي واحد المونولوج كنجي كنحطو ليك هنايا، نصائح. كنتخيل راسي بحال غادي ولقيت واحد الشباب ضالين تالفين، كنعطيهم واحد النصيحة وكنكمل الطريق ديالي. لا نريد منكم لا جزاء ولا شكورا. ولذلك رد البال لهاد المسألة هادي مزيان عزيزي عزيزتي. حاول ت éviter انك تخلي الناس يحسوا انك باغي تبيع لهم شي حاجة، عندك service، عندك produit.